السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم كرم النجار من اسكندرية. مشروع النهاردة مشروع ذبابة الجندي الأسود. طبعا مشروع ضخم كبير، هيوفر لك في الأعلاف، هيوفر لك في الأدوية. طبعا اللي مش متابعني، أنا عامل أكتر من 65 حلقة لليرقات الجندي الأسود. طبعا في فيديوهات في البداية وفي النص، وشبه محترفين زي ما انتم شايفين كده. وبعد كده هنعمل صوب كبيره ان شاء الله، بانتاجيه كبيره ان شاء الله. طبعا انا الحمد لله رب العالمين علمت ناس ازاي تكبر اليرقات وتغذيها. بس في اكبر مشكله، الناس بتتصل بيا وتقول لي مفيش بيض، مفيش بيض في البياضات. طبعا اكبر حاجه لازم تكسب منها، لازم تاخد من الذبابه نفسها اكبر كميه بيض. طبعا زي ما انتم شايفين احنا النهارده عاملين العشه ديت في الشمس. رقم واحد عشان تاخد بيض الشمس. تاني حاجه البياضات يوميا، البياضات بتاعتنا فيها تفاح وفيها موز وفيها روز فراخ، تمام. وكل يوم انا بيبقى معايا حته خشبه كده او مسطرين، اهرله في الجنب تاني واقعد بايه، بقلب كده. لازم اقلب، تمام، لازم اقلب. وكمان طبعا احنا العشه دي احنا قلناها بالتفصيل الممل. المكان ده احنا بنحط فيه البياضات، مش بيطلع منه الذباب، تمام. بنحط كده بحيث ان الريحه تطلع لفوق والذباب بيبيض فوق الاكل. واحنا عندنا الخن اهو، تمام. هوريكم الناحيه التانيه بالتفصيل الممل. بنحط عليها البياضات زي كده، بيتجمع عليها الذباب. ليه بيتجمع عليها الذباب؟ علشان الجاذب كويس وعلشان الاضاءه قويه. تعالوا كده معانا برضه في حاجه كمان انا عايز اوريها لكم. حاطط الخشب دوت، وحاطط فيه اليرقات طوالي خشب، وحاطط ما بين كل واحده وواحده صاموله او حته خشبه، علشان مش عايز فرق اكتر في العشه كلها. الملي ده هيبيضوا فيه مهما كان في العش، فانا بعمل صاموله كبيره عشان ما يبيضوش فيه. وكمان برضك انا مش حاططها هناك. ليه؟ انا الشمس بتطلع بتلف كده كده اهو، تمام. هي دلوقتي مغيمه الحمد لله عشان الصوره تطلع حلوه معانا. فالجنب ده اقل جنب بيطلع فيه الشمس. فانا بحط اليرقات طبعا بعد ما بثبتها بيومين ثلاثه وهي ثابته، بطلعها في الشمس وعليها حاجه ما تكونش على الشمس المباشره. الكلام ده يا جماعه مهم، مش بيتقال وخلاص. كمان في حاجه، النمل. طبعا انا جايب علب من هنا اهي وحاطط فيها زيت اسود اللي هو بتاع بواقي العربيات، تحط علشان بص النمل في كل حته. طبعا انا مش كل يوم حرمي جاز، لو رميت جاز هيأثر معايا على الذباب. الذباب ممكن يموت مني. فانا بستغل الظروف. السطح كله عندي طبعا نمل في كل حته في كل حته. طبعا انا عملت شحم قبل كده، بس من الشمس الشحم بينشف فبيطلع، فانا اتبهدلت. وطبعا اتبهدلت. طبعا المعلم ده احنا عملنا خيال مآتة عشان العصافير طبعا بتدوق طعم اليرقات وبتدوق طعم الذباب، مش بترحمني. طعمها حلو جدا فوق الوصف. فخرمت لي شبك النت، عملت شبك فايبر، خرمت لي شبك الفايبر، رحت عملت سلك الالومنيا. المتر من ده والله واقف عليا ب 55 جنيه الومنيا، تمام. الحمد لله رب العالمين اهو الومنيا. علشان انا بعمل ايه؟ طبعا انا ممكن اجيبه حديد، بس هقول لكم ليه دلوقتي. فعملته والومنيا، وفي اخر الفيديو هوريكم كده. كانت خساره ليا لما كانت العشه الناحيه التانيه. كمان احنا كده قلنا الشمس، تاني حاجة تقليب الجاذب، تفاح وموز بالاخص، تالت حاجة المية. بص انا بعمل ايه بقى؟ بس طبعا بعيد عن العلب دي، عشان لو طالها مية هتبقى مشكلة. العلب بنحط فيها اليرقات، مش عايزين فيها مية، عايزينها على طول ناشفة. انا
علشان كده انا ما عملت ابتدى ألمونيا. فرش كده، فرش كمان على الزرع يمين وشمال كده اهو كده. لو كده يأثر على الذباب لا، بس ما ترميش على البياضات، ما ترميش على الحافظه بتاعت اليرقات، بترمي في الارضيه، بترمي على الزرع، بتشرب الزرع طبعا. وكمان لو عايز تعمل رشاش اعمل رشاش، انا مش عايز اصعبها عليك بس انا بسهلها عليك. عايز تعمل رشاش كل ربع ساعه اعمل رشاش، تمام؟ لا مؤاخذه بقى ايه احسن من البهدله دي. انا مش عايز اصعبها لك كمان، انا بسهل لك ايه الدنيا. طبعا احنا عملنا جاذب، احنا النهارده مش شغالين 2 عين، العيشه دي كلها فيها 5 عين. طبعا انا هنشغل من هنا ورايح طلع عندي ذباب كتير، فانا هنشغل دي اهو. شايفين ده روث فراخ، او زي ما احنا قلنا مخرجات فراخ، تمام؟ اي كان في بلدك اكتب لنا في التعليق. تعالى بقى عايز اوريكم من جوه العشه عامله ازاي. بس قبل ما اوريكم نقطه بردك كمان، شايفين دي كمان بعد الرش احنا عاملين مسقه جوه، مسقه فراخ صغيره خالص. انا جايب صواميل اهو، بس هي كانت في واحده هنا وقعت مني، فاحنا بنحط كده 3 في الارضيه علشان المسافه دي تبقى نص سنتي، علشان لو دي على طول في الارضيه كده هيبيدوا في الارضيه. كمان الحاجه اللي جوه دي مرفوعه على الصواميل. تعالوا بقى كده بالراحه معايا. وطبعا الباب ده انا بخش بعد المغرب بحط فيه الحاجات بتاعتي، بس ما ينفعش افتحه قبل كده. طب تعالوا ندخل ايدينا كده ونبص على استنى بس ايه، هنسحب البياضات. نسحب البياضات الاول، بسم الله الرحمن الرحيم، علشان يبقى في مكان ندخل. انا بسحب كده يا جماعه، مش عايز اطير اي ذبابه، فانا بعمل ايه اهو. معلش بقى بنقعد نفخ. بنحاول ما نطلعش اي ذبابه بره على قد ما نقدر. طبعا احنا لما رشينا ميه رشينا على البياضات، وده شيء يعني مش مستحب، بس ايه الواحد لما بيعمل حاجه مع نفسه بيكون متقن غير لما بيصور يعني. طبعا البيت بيبقى ما شاء الله في كل حته. بسم الله. طبعا ساعات ممكن بيبيضوا على الاكل فوق، بس انت حاول على قد ما تقدر تدهن العلب ديت حاجه اسمها AM. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. بص كده قرب معايا اهو، بص البيض ما شاء الله هنا عامل ازاي. هو ممكن ما يكونش باين من ايه عشان ده لونه نفس لون البيض، بس هنسحبه دلوقتي قدام منكم اوريكم كميه البيض اللي طالع عندي. عشان انا عامل ايه بقى بالظبط، اكتبوا معايا في الورقه، اكتبوا كده واحفظوا: الجاذب، الشمس، الميه، الطبيعه اللي هي ايه، اللي هي النباتات، المسقه، عشان هما بيعطشوا. الذكر لما بيلقح الانثى بيعطش، فلما بيعطس بيبقى عطشان ممكن يموت، تمام؟ بص ديت بتبيض اهي، بس احنا ضايقناها طبعا، هي عايزه تبيض وبص، بس احنا طبعا ايه لو استنيناها هي ممكن تبيض في خلال مثلا نص ساعه ولا حاجه. احنا عايزين الفيديو كله ربع ساعه عشان ما تزهقوش مننا. وهوريكم دلوقتي ازاي انا بسحب البيض وازاي بحط الجاذب. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا لما بعمل لوحدي اول بقى بمسك اليرقات اللي بتطير مني دي بحطها في العشه. انا مش عايز الذباب العادي
يبقى العصافير تخش. انا هودي الحاجه دي والكاميرا هتخش هنا هتورينا العشه من جوه، الميه الميه والصناعي، الزراعه الطبيعيه والصناعيه والجاذب. تمام ماشي. ده الجيب بتاع الجاذب. هودي البياضات عبال ما يصور. ده اللي هناك دوت اليرقات بتطلع منه، واللي جنب منه الميه العسل. وبصوا مجتمعين على الطبيعي والصناعي، ده الطبيعه بتاعتهم. وبرش في الارضيه ميه بس، الميه بتركن بيشربوا منها برضه في كل حته. الزرع بيشرب، الذباب بيشرب، الدنيا بتبقى كويسه. ف بصوا الجاذب من تحت عامل ازاي. طبعا انا لسه اهو. بص انا بشيل كده، بشيل الجاذب بحطه، بحط الجاذب، بحط الحاجه. ثانيه واحده نطلع حاجه بس. طبعا الجاذب انا هوريه لكم بردك اهو. موز انا بجيب الكيلو ب4 جنيه، موز بايظ اهو. بفتحه كده بقطعه. طبعا اللي تحت ديت مخرجات مع الوقت. بصوا انا بروح الراجل بقول له عايز البايظ اللي عندك، ما بشتريش حاجه بتاعت البشر يعني. تمام. وفي حاجات سليمه انا ممكن اكلها، حاجه زي كده. تمام. وكمان التفاح ده عندنا ب10 جنيه، هو الكيلو ب18، بس النقره دي تخليه ب10 اهو. وممكن باكل منه، اشوف واكل منه، والباقي اديه للذباب اهو. بقطع واحده، بقطع 2، بقطع 3 زي ما انا عايز. تمام. كل يوم يتقلب، كل يوم يتقلب، كل يوم يتقلب. تمام. تعالوا بقى ايه اهو. خلاص احنا كده خلصنا من العشه. عايز اوريكم كمان اهو، دول شويه دولت ببلاش والله. تعالى بقى نسحب البيض. طبعا ديت القعده بتاعتي بتاعت البيض. بسم الله الرحمن الرحيم. تيجي نسحب البياضات تكويرتها. شايفين انا كل فتره كده بصنفر الجناب، وبخلي دي بوزه، علشان بوزه على بوزه على بوزه بتعمل ايه في الاستيك، بيعمل فوارق كده اهو، بيبيضوا في الفرق ده اهو. تمام. طبعا ده انتاج النهارده وده انتاج النهارده. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انا ده لسه سحبه من شويه من جرامات البيضه اللي انا لسه مطلعها. طبعا الاستيك افضل حاجه اللي انت تشيله ما تستعملهوش تاني، ده افضل حاجه. ما تستعملهوش تاني مره واحده بس، علشان لو اتقطع جوه العشه هيزعلنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بص احنا بنعمل ايه. ده البيض. طبعا نجاح البيض ده بيطلع معانا علشان الجاذب، الشمس، الميه، كل حاجه مظبوطه هتاخد بيض. مفيش شمس هتعمل في بدروم، هتعمل في لمبه عاديه مش هتاخد انتاج، الا بقى لو هتستعمل حاجه اسمها لمبه يو في او بلاك لايت. دي بالمصري عامله 115 150 على حسب المحافظه بتاعتك. والبيض بيتسحب كالاتي اهو، بالراحه كده اهو، ينزل اهو، ما بيسيبش مكان ليه اهو. لو عايز تفقس الحاجه دي ماشي. شايفين ده غامق بتاع امبارح، ده فاتح، ده فاتح بتاع النهارده، ده اغمق من ساعتين. تمام. فكل حاجه يعني بص فوق كل حاجه ليها لون. محدش يجي يقول ايه هو انه بيض اجود، الغامق ولا الفاتح. لا، هو بقاله قد ايه عندك، واخد بالك انت اهو. انا بوريك. طبعا انا ممكن اسحب البيض ده كله بيض اهو ما شاء الله اهو اهو. تمام. ودي عاملها بنظام كباسين اهو. بسم الله ما شاء الله. جرامات البيض
متوسط ممكن واحد يطلع 80 100 جرام 120 جرام. عيشه صغيره زي كده في الشمس تكسب تربح. تمام. وان شاء الله الحلقه اللي جايه هوريكم ازاي انا بفقس الحاجه دي. اكتر حاجتين اللي انت تاخد البيض، واكتر حاجه اللي انت تفقس البيض. اي حد عايز اي سؤال انا تحت امره. انا ممكن اعمل لك حلقه انت بس مخصوص اكتب اسمك، انا تحت امرك. وهنسيب لكم ان شاء الله الفيديو بتاع الخساره، كلنا بنخسر طبعا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معكم كرم النجار من اسكندريه.